بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا احلى متابعين؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده في قناه تالا كرافت اند كروشيه. معاكم هاجر صالح. نبدا حلقتنا بذكر الله والصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم. هنشتغل مع بعض النهارده جراب موبايل، وممكن نكبر الحجم شويه ونعمله شنطه. هو تصميم ترندي جدا ولذيذ، حلو قوي في الصيف، وسهل كمان. تقدر اي بنوته مبتدئه ان هي تشتغل معانا النهارده باذن الله بكل سهوله. تعالوا نشوف الخامات والادوات اللي هنشتغل بيها النهارده ونقول بسم الله ونبدا شغل. عايزاكم بس لو بتشوفونا النهارده لاول مره ما تنسيش تعملي اشتراك في القناه وتفعلي رمز الجرس عشان يوصلك كل جديد، ولو الفيديو عجبك اعملي لايك وسيبي لي رايك في الكومنتات. يلا نقول بسم الله ونبدا شغل. الخامات والادوات اللي هشتغل بيها النهارده باذن الله، انا هشتغل النهارده بخيط مكرميه قطن زي ما انتم شايفين كده. طبعا تقدروا تشتغلوا باي خامات متاحه عندكم، المهم تختاروا معاها ابره كروشيه مناسبه. ده كده سمك الخيط اللي هشتغل بيه النهارده، وانا هشتغل معاه النهارده ان شاء الله بابره كروشيه مقاس 5.5. وطبعا بنحتاج معانا مقص وابره تنظيف. تعالوا بقى نشوف هنشتغل مع بعض ازاي ونقول بسم الله. اول حاجه بقى هعملها هبتدي ان انا هعمل عقده بدايه، تمام، وهشتغل 15 غرزه سلسله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. ال 15 غرزه السلسله او السلاسل اللي انا اشتغلتها دي بتمثل لي العرض بتاع الجراب بتاعي. يعني لو انا حابه اعمله مقاس اكبر شويه، مثلا لتاب او لميني لاب صغنن او اي حاجه زي كده، هبتدي ان انا ازود في عدد السلاسل دي، تمام كده. بس المهم ان انا اراعي ان وانا شغاله يكون العدد بتاع السلاسل بتاعي فردي. لو انا محتاجه طبعا هقصر هشيل عدد الغرز دي، وبرده اسيبها عدد فردي، يعني اخليها مثلا 13، او لو هزود يبقى 17، تمام. همسك اخر غرزه عندي في السطر كده، وهبتدي ان انا هطلع في السطر الاول بس هطلع 5 سلاسل ارتفاع. طيب اشمعنى 5 سلاسل؟ احنا زي ما شفتوا في التصميم كده في الاول، زي بنشتغل فراغات كده او شبابيك، بنشتغل بفكره عمود وسلسله. انا عشان اعمل هنا كده البدايه بتاعتي هعمل عمود وسلسله، يبقى انا يعتبر هشتغل سلسله دي كده فراغ. انا طبعا ماسكه اخر غرزه عندي دي كده سلسله فراغ، وهطلع 3 سلاسل بمثابه عمود، تمام. وهعمل سلسله كمان، السلسله دي اللي هي تبقى السلسله الفراغ اللي بتتساب قدام الفراغ، هتبان لما ابتدي ان انا اشكل معاكم الغرز في السطر. يبقى انا عشان اعرف كده البدايه بتاعتي بطلع في بدايه السطر بس 5 سلاسل ارتفاع، وده بيكون في السطر الاول بس. هاخد لفه على الابره كده، وابتدي ان انا هدخل في الغرزه اللي انا كنت ماسكاها واشتغل اول عمود في السطر، تمام. هاخد بعد كده غرزه سلسله، وقصاد السلسله اللي فوق هسيب سلسله في السطر اللي تحت مش هشتغل فيها حاجه، واروح رايحه الغرزه اللي بعدها واخد لفه واشتغل عمود، تمام كده. هكرر، هاخد سلسله واحده فوق، وهسيب قصاد السلسله اللي فوق دي هسيب سلسله تحت مش هشتغل فيها حاجه، واخد لفه على الابره واروح رايحه في الغرزه اللي بعدها واشتغل عمود، تمام. بنفس الطريقه هاخد سلسله فوق وهسيب قصادها سلسله تحت مش هشتغل فيها حاجه، والغرزه اللي بعدها اشتغل فيها عمود، وهفضل شغاله بنفس الطريقه دي كده لحد اخر السطر بالشكل ده كده. انا بكون فراغات، تمام. هاخد سلسله فوق واخد لفه على الابره واسيب غرزه تحت، وبعد كده اروح رايحه اللي بعدها واشتغل غرزه عمود، واكمل بنفس الطريقه لحد اخر السطر. خلاص السطر وارجع لكم، تمام. خلصت كده السطر الاول بالشكل ده، ودلوقتي عشان اطلع للسطر التاني هبتدي ان انا هطلع في بدايه السطر 4 سلاسل ارتفاع. 1 2 3 4. والاربع سلاسل دول عندي ايه؟ عندي 3 غرز بمثابه عمود، وبعد كده السلسله الفراغ اللي انا بشتغلها. كل السطور اللي بعد كده هطلع فيها في الارتفاع بدايه السطر 4 بس. البدايه بس بتاعتي بتاع اول مره خالص هي اللي كان فيها 5 سلاسل. هاخد لفه على الابره وهلف الشغل، تمام. هشتغل بقى فين؟ هشتغل في راس العمدان. انا بسيب سلسله وبسيب قدامها يعتبر الفراغ اللي تحت ده بسيبه فاضي، وبشتغل في راس العمدان عمود. بعد كده غرزه سلسله واروح رايحه فوق راس العمود، بسيب الفراغ اللي تحت مش دعوه بيه واشتغل عمود. يبقى انا دلوقتي عباره عن شغلي كله هيبقى ماشي كالاتي: عمود وسلسله، عمود وسلسله. طيب العمود ده بشتغله فين؟ العمود بشتغله في راس كل عمود في السطر اللي فات، تمام كده بالشكل ده كده. يبقى انا ببني العمدان فوق العمدان، وفوق السلاسل اللي عندي من السطر اللي فات بحط كمان فوقيها سلاسل. هاخد سلسله واسيب كده السلسله، وفوق العمود هشتغل عمود،
وهكمل سلسله، عمود، سلسله، عمود، سلسله، عمود، بشتغل في راس العمود. تمام كده لحد ما جيت هنا كده عند اخر السطر عندي، وهنا سلاسل الارتفاع عندي زي ما قلنا احنا حاسبينهم معانا عمود، فبرضو بعد اخر عمود اشتغلته هشتغل غرزه سلسله، وهشتغل العمود الاخير فين. بصوا انا كنت طالعه يعني يعتبر في كل سطر بطلع سلاسل الارتفاع 4، انا بسيب واحده ما بشتغلش فيها حاجه، شايفين ازاي سايبه واحده وهشتغل في اللي بعدها، بسيب الغرزه دي وهشتغل في الغرزه الاخيره، لان انا لازم اسيب غرزه سلسله بين كل عمود التاني اللي هي بتكون لي شكل الفراغات. شايفين ازاي اهي انا كده، ده عشان كانت البدايه يعتبر هنا سايبه واحده والثلاث سلاسل بمسافه الارتفاع وسايبه واحده يعني، فاهمين قصدي؟ طيب السطر الجديد هيبان معانا برضو، هطلع 4 سلاسل، 1 2 3 4، لف على الابره كده وهلف الشغل. الفراغ احنا طالعين 4 خلاص، هشتغل فين؟ في راس العمدان وهسيب الفراغات، عمود، بعديه سلسله، بعديه عمود، بعد سلسله. ما ننساش السلاسل هي اللي بتكون لي الشكل. هخلص كده لحد اخر السطر ونيجي عشان نعمل نهايه السطر مع بعض. خلصت كده السطر بالشكل ده، وهنا عندي ده كان اخر عمود، هاخد برده وراه غرزه سلسله ما انساش، وهنا كده دي في سلاسل الارتفاع هشتغل فين؟ هسيب غرزه وهشتغل في اللي بعدها اللي هي تعتبر ثالث سلسله عندي من سلاسل الارتفاع، بس هي بتبان معايا بالعدل كده احسن، يبقى انا هسيب دي وهشتغل في اللي هي رقم 3 عشان كل الغرز يبقى بينها فراغات زي ما انا شغاله كده. تمام هكمل بقى كل السطور اللي جايه بنفس الطريقه. البدايه عندي 4 والف الشغل واشتغل عمدان فوق العمدان وبس بنفس الطريقه كده لحد اخر السطر، لحد اخر القطعه كمان اللي انا محتاجاها. طيب انا هطلع ارتفاع قد ايه؟ ارتفاع السطور اللي انت بتشتغليها دي اللي بيحدد لك الطول بتاع الجراب بتاعك، يعني برده بتتحكمي فيه زي ما احنا اتحكمنا في سلاسل البدايه تكون لي العرض بتاع الشنطه او الجراب او اي مقاس انت هتعمليه. السطور اللي انا هشتغلها في بعض دي هي اللي بتكون لي الارتفاع بتاع طول الجراب بتاعنا. تمام انا مثلا في المقاس ده هشتغل حوالي ارتفاع 12 سطر، بعد السطور كده بالعمدان اللي عندي هشتغل حوالي 12 سطر، تقدري تزودي او تقللي زي ما انت حابه. هخلص كده الارتفاع اللي انا محتاجاه وارجع لكم. تمام انا كده خلاص وصلت للارتفاع اللي انا محتاجاه، وانا بالنسبه لي ارتفاعات 12 سطر زي ما قلت، تقدري تتحكمي في المقاس زي ما انت حابه. دلوقتي هنا كده هعمل ايه؟ هعمل غرزه سلسله ارتفاع واحده بس، وهبتدي ان انا هلف القطعه بتاعتي كده كلها داير ما يدور بغرز الحشو، اظبط الجوانب وانضفها، وفي نفس الوقت تبقى الغرز سهله لما باجي اشبك الاجزاء بتاعتي مع بعض. انا ارتفعت سلسله واحده بس ارتفاع، هاجي كده تحت الفراغات كده في الفراغات الواسعه دي، الشغل سهل جدا. هدخل تحتيها كده تحت العمود واشتغل غرزتين حشو في كل فراغ، 1 هرجع في نفس المكان تاني واعمل واحده كمان 2. تمام الفراغ اللي بعده اروح رايحه بالابره كده واشتغل برده 2 حشو، 1 2. الفراغ اللي بعدي على طول واشتغل 2 حشو، 1 2 بالشكل ده، وهكمل كده لحد اخر السطر هنا كده لحد ما اوصل عند الزاويه. كل فراغ هيقابلني هشتغل فيه غرزتين حشو، اخلصهم وارجع لكم. اشتغلت كده لحد ما جيت عند الزاويه، والزاويه دي بقى اشتغل فيها ايه؟ هشتغل فيها غرزتين حشو، بعد كده هطلع سلسله في الهواء وهرجع اعمل غرزتين حشو تاني في نفس المكان عشان اكون الزاويه بتاعتي. يبقى هدخل بالابره كده هعمل غرزتين حشو، 1 والتانية في نفس المكان. تمام بعد كده هاخد سلسله ارتفاع وهرجع تاني في نفس المكان ده في نفس الفراغ وهشتغل غرزتين حشو، 1 2. هلاقي الشغل كده بدأ يلف معايا بالشكل ده، يبقى انا كده حافظت على الزاويه، وهكمل لف القطعه بتاعتي بنفس الطريقه. هنا برده في الفراغات دي كل فراغ هيقابلني هشتغل فيه 2 حشو، لما هاجي عند الزاويه هعمل نفس الحاجه 2 حشو سلسله 2 حشو، وامشي الجنب ده واخد الخيط ده كده اقفله معايا وانا شغاله، والزاويه دي نفس الكلام، وهشتغل لحد ما اوصل للجزئيه اللي انا بدات فيها في الاول خالص. هخلص كده الدايره دي كده كلها داير ما يدور وارجع لكم. هنا كده خلاص لفيت القطعه عندي كلها بغرز الحشو زي ما احنا قلنا، ودي كده اخر غرزه عندي اللي انا بدات فيها باول غرزتين في الاول خالص. هاجي هنا كده برده عشان دي زاويه هشتغل فيها غرزتين حشو تاني، 1 2 زي ما بعمل في كل زاويه عشان يبقى فيها 4 غرز حشو بينهم غرزه سلسله.
بعد كده هاخد غرزه سلسله بس. وانا بقفل دلوقتي بقى هنقفل القطعتين مع بعض. انا هبقى عامله قطعه تانية بنفس المقاس بنفس الارتفاعات بنفس كل حاجه، ودلوقتي هبتدي ان انا اشبكهم مع بعض. تمام، انا واحده بقص منها الخيوط وبفنشها، والتانية بسيب الخيط موصول معايا عشان هو ده اللي هقفل بيه الشغل. وتقدري طبعا تقفلي باكتر من طريقه. ممكن تقصي خيط طويل شويه وتبتدي ان انت تقفلي بابره التنظيف خياطه زي ما احنا متعودين كده واشتغلنا مع بعض في اكتر من فيديو قبل كده. بتطبقي القطعتين على بعض وتبتدي تاخدي الحلقه الخلفيه من هنا والحلقه الخلفيه من هنا وتخيطيهم مع بعض. النهارده هنشتغل بطريقه تانية مختلفه عشان يبقى عرضنا اكتر من فكره. النهارده هنقفل بغرزه المنزلق القطعتين مع بعض. تمام، يبقى انا كده عملت غرزه سلسله. ودلوقتي بقى هعمل ايه؟ هدخل في اول غرزه هتقابلني في الاول خالص كده على الحلقه الخلفيه، وهدخل بالابره بتاعتي، وهنا برضو هشوف الغرزه اللي بتقابلها. تمام، وهسحب غرزه منزلقه. نروح رايحين على الغرزه اللي بعدها. انا هاخد الحلقتين اللي من جوه بس، يعني انا مش هدخل على الغرز بتاعتي كلها. شايفين ازاي؟ هاخد الحلقتين اللي من جوه، هدخل بالابره كده وهنقل الغرزه اللي بعدها برضو واسحب منزلقه. طبعا عشان العدد متساوي معايا والسطور كلها نفس الحاجه، في قصاد كل غرزه هلاقي غرزه، يبقى كل واحده هتقابل اختها من الجنب التاني، ونبتدي ان احنا نقفلهم مع بعض بغرزه منزلقه بالشكل ده كده. ده كده في حاله ان انا مش هقص الخيط ومش هشتغل بابره التنظيف، هقفل الشغل عندي كله بالمنزلقات. تمام كده، هلف القطعه كلها لحد اخر السطر لحد الناحيه دي. طبعا كده في المره دي انا بقفل 3 اجزاء بس، وبسيب الجزئيه اللي من فوق اللي بيكون فيها الفتحه بتاعه الشنطه بتاعتنا او الجراب. هخلص ال3 اجزاء وارجع لكم. قفلت كده ال3 اجزاء عندي بالشكل ده الشكل حتى الان. تمام، دلوقتي بقى هعمل ايه؟ ممكن بقى اقص الخيط وافنشه واشوف بقى هركب اليد بتاعه الجراب ازاي. ممكن تركبيها سلسله معدن، ممكن تشتغليها بخيط الكروشيه، ممكن تركبيها اليدات الهنديه زي ما انت حابه. فانا مثلا هنا انا هشتغلها هكمل الشغل بتاعي بنفس الخيط اللي انا شغاله بيه. هاجي هنا كده واسحب غرزه منزلقه، هطلع سلسله ارتفاع، هلف الشغل وهعمل غرزه حشو هنا كده في الجنب. تمام، غرزه حشو واحده بس. هطلع سلسله ارتفاع، هقلب الشغل وهشتغل غرزه حشو على غرزه الحشو. هطلع سلسله ارتفاع، هقلب الشغل واشتغل غرزه حشو. انا بوريكم مثال يعني، فاهمين؟ انتوا ممكن تعملوها زي ما انتوا عايزين. انتوا ممكن تعملوها سلسله طويله والطول اللي انتوا محتاجينه وتشبكوه الجنب التاني، وترجعوا تشتغلوا على السلسله دي مثلا سطر حشو. ممكن تشتغل نص عمود لو انتوا حابين اليد تكون اعرض شويه. ممكن زي ما قلنا تركبي مثلا سلسله معدن او يد هندي زي ما انت حابه. انا هعمل بقى ممكن تعمليها مثلا اللي هو شغل حبل اللاسيه الروماني بالكروشيه برضو تركبيها، فاهمين؟ انا بس هشتغل هنا كده بالطول اللي انا محتاجاه غرزه حشو واحده رايح جاي رايح جاي كده، هتديني شكل كويس. بطلع سلسله ارتفاع كده اهو، بلف الشغل وبشتغل غرزه حشو على غرزه الحشو، كاني بشتغل سطر عادي جدا مكون من غرزه حشو واحده بس. فاهمين ازاي؟ تدينا شكل حلو. بطلع سلسله واقلب الشغل واشتغل غرزه حشو، بدخل تحت الحلقتين عادي جدا. بطلع سلسله بلف الشغل واشتغل غرزه حشو، وهكذا. دي طريقه اقتراح من ضمن الاقتراحات، وتقدري ان انت زي ما قلنا تشتغلي اليد زي ما انت عايزاه. بشتغل بقى بالطول اللي انا محتاجاه، وباجي في الاخر خالص لما بوصل للجنب ده كده او اوصل للطول اللي انا محتاجاه خلاص بقص حته خيط طويله شويه وابتدي ان انا اقفلها خياطه في الجنب التاني. هخلص كده الجزئيه دي ونرجع نكمل. دلوقتي كده انا خلاص خلصت كل تفاصيل الجراب وجمعته وعملت له اليد طبعا زي ما قلنا بالطول اللي احنا محتاجينه. دلوقتي بقى هبتدي ان انا اركب لها اي دلايه او شرشوب اي حاجه يعني انت حابه تزيني بيها الجراب بتاعك. انا اخترت الفيس ده كده، وده اشتغلناه مع بعض في الفيديو اللي فات بالتفصيل. هسيب لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف وفي اول تعليق مثبت باذن الله تحت الفيديو. ممكن بقى تحطي شرشوبه، ممكن تحطي مثلا دلايه كده فيها خرز خشب الوان، ممكن تعملي معانا الوحده الجميله دي وتشبكيها بالشكل ده. انا هاجي هنا كده هعديها تمام، وهشبكها كده زي ايه، زي ما بنعمل مثلا الشراشيب بتاع نركب شراشيب الكوفيه كده. هعديها تمام بالشكل ده كده، وابتدي ان انا اسحب واظبط بقى الدلايه بتاعتنا تمام. وده الشكل بقى النهائي لينا. طبعا هسيب لكم بقيه الالوان وبقيه الافكار في نهايه الفيديو. اتمنى الحلقه تكون عجبتكم. يا ريت لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه عشان يوصل لكم مننا كل جديد، وباذن الله نتقابل على خير قريب في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.